انتم راكم بير واحد، هذا بير ورك 10 هكتارات، بير برك 10 هكتارات، راهو 14 بير لهنا، راهو بير واحد برك كان ينتج في 14000 برميل. يمشوش يقولوا لكم 625. اخي الدولة عندها compteur هي باش تقول 625، عاش كنت تستبله. هذه راهي كانت تنتج في 20000 الحق اللي هناك. احسبوا في 100 دولار بركة، ما تحسبش في 130 اللي كان قبل، احسب في 100 بركة قداش؟ ها اش عطاو؟ شوفوا الزواولة اندمجوا، شوفوا الزواولة هنا، المساكن الاجتماعية مازالت اكواخ ولاد مولاهم. 30 حالة تاع بوصفير لهنا في المدرسة، هاي المدرسة لهنا 100 متر، 30 حالة تاع بوصفير. ما تبنتش الشركة. ها؟ عليه؟ عليه هكا عليه؟ وبعد يقولوا حبوا الشعب يسكت. لا طالبين 10% ولا طالبين 20%، احنا ناس ايجابيين، واحنا طالبين هذا يحط في خزينة الدولة. يا خويا ما هو البيه قفص، ما هو البيه سوس، ما هو البيه تحب انت، اما ياخذاش كويتي بوقشته، ما ياخذاش كويتي بالصفرات، ما ياخذاش صيني، خذوا ولاد عمي، وما ياخذاش كويتي. اللي 10 من الجيش بتاعنا يحتلها في ربع ساعة، الصدام في 24 ساعة نصب عليها عودي، الصدام في 24 ساعة نصب عليها عودي. وينكم انتم من الصدام؟ وينكم؟ جايين تحموا فيهم. انضموا لولاد شعبكم، ما تنحش ازاي واقعد تم، ولكن اخويا على الاقل بقلبك. كي ما قدرتش تغير لسانك غيره بقلبك، على الاقل انت نحس فيك، تكون على الاقل بقلبك معاي. ما تخزر ليش الخزره تاع المحقرانيه، ما تخزر ليش الخزره تاع واحد تحب تقتله. في الكويت تعرف قد يخلص الحرس ولا ما تعرفاش؟ انا عندي خويا ضابط شرطه اول في الامارات. لعبت قدامكم، مانيش نحكي من وراء. عندي خويا ضابط شرطه اول في الامارات في الحماية المدنية. تعرف قد يخلص ولا ما تعرفاش؟ تعرف خويا قد يخلص ولا؟ 6 ملايين. 6 ملايين وانت قداش تخلص؟ قداش تخلص؟ الثورة جينا وحررناكم، كنتوا تخلصوا في 430,000 العريف، ولا انتوا تخلصوا في مليون وشوي وشوي عليكم، خاطر انتم ملاقيين زواتكم الكرتوش، واحنا راقدين في ديارنا، صحيح، ولكن نضمن ابناء شعبكم، راكم ولاد الحكيمة كنا حناي، راكم ما تشبههمش هذاكم، راكم تشبهونا لنا حناي. مهما كانت النجوم على كتفك، مهما يكون راهو يضم فيك، تضم لي نايم، ما تضمليش المهم. بالك الباب كي يخرج يشد لك ايدك على الواحد. لا ما تخليه.